يا الهي يا الهي، مرحبا فيكم، مرحبا. ماينكرافت. شو السالفة؟ خروف دقة بوكس. تعال، ما اعرف شو السالفة. ترى تو دخل لعبة ماينكرافت، كل حد يلعبها، كل حد يلعبها، كل حد. ضربت اللحم طاح، ضربته كأني ضربته بوكس، شليت اللحم. شو السالفة؟ قاعد اضرب كل شيء بكوس، ما اعرف. اللعبة اول ما طاحت قبل كم سنة لعبتها، والحين ما لعبتها. شو السالفة؟ فيها graphics اصلا؟ ما في graphics صح؟ خلنا نشوف. خليه يولي زين. ايه ابغى اسوي فاس. كيف يسوون فاس في اللعبة هاي؟ craft، شي سويت craft يعني book. هذا شو ال craft السحري هذا؟ زين، الحين كان في هذا البوكس. ابى بيت، ابى بيت. ها كيف احطيه؟ right click. اي تبطله. زين، نبى نسوي stick. حق شو stick؟ زين بنس ماينكرافت، ما اعرف شو السالفة والله. اسم الحلقة بيكون ما اعرف شو السالفة الصراحة. ها شو يبون؟ منو يسوي هالسوالف؟ زين، ابى هذا، ابى اسوي فاس. كيف؟ ها شو؟ بقرة. هاي بقرة يعني صح؟ بقرة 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 بقرة. دقة بكوس. شو اللحم؟ عندي لحم بقر. زين كيف اطبخها الحين؟ شو السالفة؟ كيف يطبخون؟ ما في حصى؟ انا اشوف العالم كله تدقدق حصى. هذا هناك يبل صح؟ يعني في حصى. خروف تعال. في شو قاعد اضرب انا اصلا؟ انا في شو قاعد اضرب؟ Ring box. Okay okay، ring box. كيف يركضون في اللعبة هاي؟ ليش control؟ ليش مو ب shift؟ وين الحصى؟ وين؟ الحين تقولوا لي بعد اضرب الحصى بكوس. خلينا نسوي دري. يتضاربون مع zombies، ما اعرف شلون قاعد اتضارب مع خرفان. خيبة، متى بخلص؟ انا وال ring box مالي. منو يسوي mining في شو اسمه ب ring box؟ شيء عجيب يعني الصراحة، يعني شيء عجيب. شكله برجع اضرب الخرفان ب ring box احسن. يلا، ما هذه اللعبة؟ شو السالفة؟ ايه ها ليش واقف في الهواء؟ ايه تستهبل؟ والله واقف في الهواء، والله واقف في الهواء. ما هذا؟ يلا مليت مليت. زين وين؟ زين ليش ما يصير يسوي هذا؟ عندي خشب. ها عندي خشب. وين بحطيه تحت؟ زين ليش عندي زحمة سامان؟ Okay اشتغل ال shift هني بعد. زين حطه هني. كيف اسوي؟ Okay طلع غير، لازم ادقه بعد right click. هذا leather leather leather. شو السالفة؟ ليش ما اقدر اسوي فاس؟ نبغى اسوي فاس. شو ال زين كيف اشيله؟ اروم اشيله؟ لو اكسره اروم اشيله؟ هي اشيله وياي. وايد انا كل شو اسوي هذا. انا حد في الالعاب في العادة تكون ابى شوي حصى وشوي خشب. وين ال ring box مالي؟ راح ال ring box خلاص، بكوس كل شيء. خلينا نركض يلا. ريس انطلق انطلق. اسمع صوت بقر انا. عادي يطلع لي زومبي صح في اللعبة؟ اظن بيطلع لي زومبي. ماينكرافت السالفة هني المشكلة. خيبة، هاي يسمونه نعم هوائي. ها شو تسوي فيه سلطة يعني ولا كيف؟ سلطة خضراء vegetarian. انزين وابوك صوت سمعت انا، صوت شو هذا؟ اسمع اح وي، شو السالفة؟ وابوك اللي ابوك، وابوك اصواتها تخوف. ايه بالمربعات طلع لي اصوات، ولا لنا قام يستوي ليل. خلنا نلحق خرفان، خلنا نضربه بالهذا. شو بيتضارب وياي بعد؟ ها تعال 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 تعال، الكويس بعد تتضارب وياي بعد. تعال خروف واحد. والله شيخ خرفان وايد، بس صرت هناك قمت اسمع اصوات. شو السالفة؟ دقة دقة. انا توي كنت اسمع حصة ولا شو؟ انا صرت فوق دقيت حصة. ليش ما عندي حصة؟ يمكن لهالسبب انا ما عندي ابني. شو؟ ايه ring box باني بعد تكسر. ring box. هني وين وحوش؟ هاي درب الوحوش، هذا درب بسوي بيت. بس كيف؟ معلق في الهواء. استهبال. شو هاللعبة؟ ما يصير. وايدين بيكرهوني يقولون ياسين قد ماينكرافت. ما اعرف هاللعبة يا جماعة، ما اعرفها. ما عليه، لا تزعلون. ابى اصير فوق، ابى اصير فوق. اذا حصاية وحدة تاخذ مني ربع ساعة. إذا ليش ما اجمع حصى؟ ليش ما اقدر اجمع حصى؟ حصى مرة ما يجمع. شوفوا من الصبح دق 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 دق. نوقف تحته يمكن يجينا حصى. تمطر حصى. نعم حصى حصى. انا اول ما في. انسى زمانك، انسى زمانك. شو هناك؟ هذا شيء ازرق، خلنا نشوفه. ماي يا عمي، من الصبح ساير استعوذ من ابليس انا. خلنا نلحق الشمس زين، ولا بتنزل غصب؟ هاي الشمس مربع عود. بقر. بقر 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 بقر. إذا حد يعرف شو سالفة اللعبة، شو يبنون، شو يسوون، يخبرني. حتى البقر والله يضربني. ها شو ضباب. وابوك اللي ابوك وابوك. بسوي عصا، ما عندي خشب. لا لازم اسوي اول هذا صح، واسوي من هذا عصي صح. زين اذا استوى عندي عصا اروم اضربهم بالعصا، والعصا لمن عصا. خل حد يجيني الحين ارن عينه. تعال وابوك زومبي، تعال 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 يا زومبي، تعال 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 تعال. رنه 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 رنه. شو هذا؟ هاي هاي فرش فرش. وابوك انهد علي مات. عندك سلاح؟ انزين ما اعطاني سلاحه. وين سلاحه؟ انا هسه ضارب وياك حق سلاح يا الزفت، ما اعطاني سلاح. ليش ما اعطاني سلاح؟ ها شو حصان زومبي. وابوك وابوك كاني بالسهم. Was hit by skeleton score 20. شو السالفة؟ انا صراحة اللعبة ما اعرف سالفتها زين. ما باي الليل، الليل خايس صراحة. تعال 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 تعال، انا راضي. تعال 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 تعال. طب قاعد ال box، تعال لا تقول زومبي، انا الاول في ال kick boxing. تعال في لحم زومبي هني، قمت اضربه في الجلد. اضربه في جلدته، حاشرنا في زاوية. هذاك شو سالفته؟ والله عندي احساس. اوه بوك. انت حاري كلب نقع عمره. زين عطني سامان. احد عنده سامان؟ هذا ال zombies ما عندنا سامان، خلنا نضارب مع ال zombies. وابوك تعال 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 تعال، بزعله بزعله بينقع. وابوك انا من شو ولا شو؟ شو اللعبة هاي؟ Evil Soul. شو السالفة؟ مش Evil Soul، شو اسمها اللعبة؟ ترى Resident Evil هاي ولا شو؟ يا بابا يا بابا، خلكم هناك انقعوا. تعال تعال تعال، بموت انا شكل اليوم. New recipe unlocked. غرب بيته بصراحة. اللعبة تلحق خرفان وزومبي، ماشي شغل ثاني. بوب بوب عنكبوت. مشكلة ما عندي HP. جابت تفاحة ولا شيء. عينه اروم اكل عينه؟ لا ما اروم. هذا بضربه في عينه. يا ضربه في لحم معفن. شو هالمزاج الخايس؟ انك تضرب حد في لحم معفن. ليش؟ ماينكرافت. احس اني سويت مينون، انا عاقل. ها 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 زومبي تعال. ابوك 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 ابوك. بس والله دقم ترى يعني، بس واحد يجيني بس بروحه راس براس. تعال راس تعال براس براس اقول لك. اقول تعال راس براس اقول. تعال. لا لا ببني بيت ببني بيت يوما ما. يا لا شوف شوف شوف، ما هي راس براس، هي ويا ربعه. كلب واحد. كلب انت كلب. حرك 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 حرك. الله يسامحك يا والله انا اسف والله ما اقصدك انت يعني، ما اقول كلب. بس الكلب ترى حيوان فهو كلب يعني، بس مش انت يعني. انت زومبي. صح كيف اقول حق زومبي انت كلب؟ يا جماعة ترى هاللعبة تينن الواحد، ها تخلي اللي ما يصارخ يصارخ. تعال تعال يا ود، تعال يا ود بروحك، ها تعال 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 اقول تعال اقول لك تعال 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 تعال. كان في سامان طايح. اشوف شيء اخضر يعني، شو XP يعني؟ ليش ما عندي ring box؟ خيبه ليش الليل طويل شي؟ انا اول ما ادخل اللعبه المفروض شو اسوي؟ اسوي بيت على طول. بس بيت من طين شكله يستوي. في هذاك اللي فجر عمره هناك على اليمين قاعد يتمشى، تقول كورنيش، تقول كاسر وروح. مو بجميرة ايه، تمشي هني تفجر عمرك على العالم. تعال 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 تعال، انتبه. يتمشى هني وعقب يوم يطقع جوه شو اسمه يتمشى تقولون على البحر كورنيش، واخر شيء يطلع واحد كلب. وش هذا؟ ليش ما يجون الراس براس؟ لعبة تجيب الضغط، لعبة تجيب الضغط. Level 3 انا الحين. هذا الاخضر اللي كنت اسال عنه من الصبح طلع. وين اللي فجر عمره؟ خلنا نتحرش فيه. تعال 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 تعال. انقع. ما ينقع كلب. واه تعال شغلتي انا. لا وابوك سمعت صوت زومبي. هذا هو. الصبح كنت اتمشى هني، ما حد كان موجود. والحين 701. اي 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 شكل لازم يطلع الصبح. ونسوي لنا بيت، يعني ما يمشي الوضع. وابوك تعال، انت الكلب اللي ذبحتني اخر مرة صح؟ استوى عندي عظام. كل ما اموت ال XP مالي كله يروح. شو المسخرة هاي؟ وما اعطاني الرمح ماله الخايس. اشوف انا ماسك رمح بعظمة، ضربه بعظمة. ليش الليل طويل هنا؟ انا قاعد علي طير ثلاث ارباع دمي. اشوف واحد هناك واقف هنا، واحد اثنين، نتحرش في منو يا عمي؟ Charge charge. يا الله يتكم واحد يجينا جماعة، ما هي شجاعة. واحد واحد تعالوا، واحد واحد. بس ترى الزومبي اغبياء وبطيئين الحين، بس ها شيء طيب يعني. بس ها معناه فترة النهار كانت كافية اني اسوي لي بيت. وابوك هذا ال spider بيذبحني انا متأكد. لازم اكون حريص. يا بشوف الحلقة الجاية بنبني. انا الصراحة قضيت يعني خرفان و الزومبي وبقر. بنحط لكم الحلقة، بنحط لكم، ما بعذبها، بنحط لكم. نشوفكم في حلقة في game ثاني، ما قاعد اموت فيه كل شوي.